السلام عليكم. هذه هي 530 TMAX. اليوم غادي نهضر لكم الدراري علاش على الحنك اللي كيتبدل ليها. يعني ديما هضرت عليها في انستغرام، هضرت عليها في انستغرام، والفيديو ديالها تقريبا راه وصل واحد المشاهدات تبارك الله اللي كثيره. كتسمع TMAX 2.5، ما كتعرفش شنو هي TMAX 2.5، كتسمعها ما كتعرفهاش. كتلقى مثلا، انا نشرح لكم داكشي بالتفصيل الممل. هادشي كيكون ماشي في ال TMAX باش تعرفوا، كيكون بزاف ديال الماطر، غير هو في ال TMAX كتلقاها اكثريه. كتسمع 2.5، كتسمع راه فيها dossier 2.5. مثلا كتلقى TMAX مثلا بحال هادي. هادي شنو هي هادي؟ هادي جوهره اللي بدا الموديل ديالها، اول موديل واول اصدار بدا سنة 2012، ياك؟ وسالات في 2014، يعني من 2015 لفوق بدات l'aileron. كتلقى مثلا، كتلقى هادي نفسها كتلقاها فيها موديل 2000 و 2008، حنايا نقولوا حنا 2008، كتلقاها 2008 في الوراق، ولكن الموتور اللي قدامك هو هذا. انت عندك في الوراق 2008، ولكن الموتور كتشوفه هو هذا. كتقول كيفاش؟ واش ياك ما مبدلين لها ال carénage؟ ياك ما راكبه لها عماره؟ ياك ما لا، ما كايناش هاد الهضرة هادي، ما كايناش. الا دخلتوا عندي الانستغرام، راه الانستغرام ديالي نكتبوا لكم هنا، غادي تلقى فيديو مشروح، يعني كنت فاتح الموتور من هناك كنبدل ليه في الماء وداك الشيء وانا نشرح. دابا اللي كنتو في راس، نتوما عارفين بان ال TMAX ال cadre ديالها كيتمونطا. اش كيشدو؟ كيشدو هاد البلاصة هادي اللي هنا، كيحيدوها بالنوامر ديالها. النوامر كيكونوا هنا والبيسرينه كتكون هنا تما في العنق. كيحيدوها وكيركبوها، كيحيدوها من 500، من TMAX 500 légale، فيها وريقات légales ونويمرات d'origine، يقدروا يكونوا d'origine يقدروا يكونوا ماشي d'origine، وكيركبوها لهاد 530 اللي هي ماشي légale. واش كيولي؟ كيولي عندك moteur légal، يعني وريقات légales، واخا هو راه ماشي légal، كيولي يدوز في la visite، يدوز في كلشي. هذه هي القضية ديال الحنك اللي كتركب ل 530. وهاد 530 هذه كتركب حتى ال aileron. كتلقى aileron بعض المرات فيها موديل 2008، وال aileron الموديلات اللي خصك تلقاهم فيها هو من 2015 وانت طالع، يعني هي سالات في 2016. ما خصكش تلقى فيها مثلا 2008 ولا 2009 ولا 2010 ولا شي 2012. هذه هي القضية ديال الحنك. وشتو ال TMAX اللي بغى يشريها فيها بزاف ديال المشاكل باش تعرفوا، فيها الدقان، فيها، المهم دخلوا انستغرام راه تلقاو عندي داكشي كامل شارحه. فيها الدقان بزاف، مشاكلها بزاف، خاصك تكون مخالط المشاكل ديالها باش ما تصيدش. وخاص شي حرايفي بعدا هو اللي كيكون مخلط المشاكل ديالها، حيت راه المشاكل ديالها هما راه ما تيساليوش، وهي موتور كبير، فهمتوا؟ يعني الا بغيتي تشري ديما ما تقلبش على الهوته، حيت فاش كتقلب على الهوته كتكون انت هو الهوته، فهمتي؟ ديما الا بغيتي تشري موتور قلب، شوف الموديلات وعرف الموديلات ديال الماطر. مثلا نعطيكم انا واحد المثال، مثلا ال 500 بدات في 2008 وسالات في 2011، فهمتوا؟ يعني اخر موديل ديالها كيكون 2011، وتقدر تلقى شي pièce double V فيها 2012 كاينه، وهذه بدات في 2012، وال aileron بدات في 2015، وال DX بدات في 2017، وال 560 بدات في 2020، اول اصدار ديال 560، ومن بعد راه كيخرجوا الاصدارات الاخرين ديال 560. المهم اول حاجة ديما الا بغيتي تشري موتور كبير خاصك تقلب carte grise، ديما قلب carte grise وقلب الصنف ديالها، شوف واش هو اللي عندك ولا لا، وشوف الموديلات. راه ما يمكنش انت باغي تشري مثلا، باغي تشري كawasaki Z900 وغتلقى فيها في الموديل 1902 ولا 1999 ولا شي تخربيقه، ولا واخا تبان لك الشركة راه هي هي، راه كاين بعض المرات راه ماشي هي هي. وخصوصا نشوف المشاكل كاينين بزاف، كاينين في ال TMAX وكاينين في ال SH وكاينين في ال Tracer وكاينين في دوك les modèles بعدا القدام، فهمتوا شوية. حتى المواطر الجداد بحال دابا ال Tracer، ال Tracer كلشي دابا ال Tracer كيشكرها، يعني ال Tracer ال MT بصفة عامه، ماشي حتى ال Tracer MT لا ال Tracer لا الاخرى اللي ماشي Tracer. سمعتوا كيكون الكادر ديالها كيتهرس. يعني الكادر كيتهرس غا على شي حاجة بسيطه، كاع ماشي حتى شي كسيده ولا شي حاجه. بعض المرات بنادم غير تيكابري بها، تيقول لك غتهرس ليه الكادر، ولا تهرس الكادر في الموتور وسوديتي، فراك حتى كتكون ديك الساعة كتلعب بالنار، فهمتوا؟ حتى كتلعب بالنار. اما هادشي ديال زعما بغيت تشري موتور، هادشي ديال الطابلو وتشوف شحال ضاربه في ال kilométrage وهادشي هذا، هادشي هذا ما عنده باش ينفعك. هادشي كامل كيتبدل، ها باش تعرفوا هادشي هذا كامل كيتبدل. ايوا هي هذه 530 محبوبة الجماهير، كلشي كيعشقها صراحه. هي فيها ركبه واعره، فهمتي؟ مرتاحه، consommation مزيانه، غا ما تكونش داك ال ronflage بزاف في المدينة وداك صداع الراس. انا السونير ديال بو في كيبلبلها، كنبلبلها بعض المرات، ولكن ما فياش الصداع انا، مرة مرة وصافي. الله رشقات ليا مرة كنخرجوا silence مره. هي هادي الثمن ديالها، حق ما دويناش على الاثمنه. الثمن ديالها راه كيبدا من بحال هادي بعدا غتجيبها ب7، 7 وشويه، على حساب العمارة اللي فيها، فهمتي؟ راه غتلقى ب6.5 وغتلقى بكذا، ولكن شوف الماكينة كيفاش دايره، شوف ليا الموتور شنو هو فيه ولا ما فيهش، فهمتي؟ بحال دابا هادي اللي راكب ليها pot، راكب ليها هاد الكيشان هادو ديال السينيالات، راكب ليها هاد ال battement، وهادي ترقيم سابق، يعني ماشي ال carte grise. هي ما تنساوش ان ال carte grise هي فهمتي كتلعب دور، راه ماشي ترقيم سابق، راه ماشي هي اللي ماشي ترقيم سابق، ماشي هي 100، ماشي هي 100 VIP. الموديل مثلا 2012 ماشي هو 2013، ماشي 2014، فهمتوا؟ بزاف ديال العوامل كيلعبوا في الثمن. ونقولوا حنا كاع هذه لقيتيها 2013 ولا 2014، راه داك الثمن هو اللي بغيت تجيب. شتي ال carénage وداك الشيء كامل، هادشي كيتبدل، فهمت؟ شوف هي الماكينة اللي الثمن ديال الثمن غالي، وشوف هي الكادر ياك ما فيه شي قسمه، ياك ما الموطور ديال شي كسيده خايبه، ياك ما كذا. اما هادشي ديال ال carénage كامل كاين وموجود في السوق، كتلقاه في occasion، كتلقاه حتى في جديد، واخا غالي شويه. المهم ما كتكونش مهرس بحال كنت شاري موطور عنده شي مشكل في الوراق، ولا عنده شي مشكل شي حاجة اخرى اللي ما كتعالج، اللي ما كاينش الدواء ديالها. بحال مثلا شريتيه ماشي légal، واش غادي تداويه؟ لا، ما غاديش تداويه. شريتيه légal وال carénage مهرس ولا الصباغه معاوده، ولا موطور 2012 ضروري ما غتكون الصباغه معاوده. قلة قليله جدا اللي غتلقى الموتور في باقي فيه الصباغه ديالو، حيت راه موتور راه ضارب اكثر من 10 سنين، يعني راه ضارب طريق نيت ديال بصح، تكون فيه غير الماكينة زوينة وكذا، ال carénage داكشي كامل يردوا لك بنادم جديد، يعاودوا جديد. اكثر ديال الماطر كاين اللي كتشوفو انت جديد وهو غير معاود في الصباغه وكذا، وحتى معاوده في الصباغه ماشي شي حاجة اللي خايبة ولا شي حاجه، غير الموتور ما يكونش فيه شي عيب خايب. الموتور ماشي 2020 و 2022 باش تكون باقا فيه الصباغه ديالو. كاين موتور 2020 ومعاود في الصباغه، هذاك هو اللي يقدر، فهمتي؟ غيكون الثمن ديالو غيتقصح في الثمن. اما موتور بحال هذا ضارب 2012، تبارك الله اللهم بارك، شو شحال ضارب موتور وباقي كيبان كيما شفتوها انتم، كيبان جديد. وراه انا الصراحة شنو كنخرجوا غير المناسبات، راه ماشي ديما دايع به ولا ديما كندير به البباله ولا شي حاجه. انا شريته غير بالعشق وصافي، كنت باغي نبيعو واحد الوقيته، الساعة صافي، فهمت؟ ما بقيتش باغي نبيعو، ما تنادم معايا الحال وطلعوا لي الدم صحاب الواتساب، راكم عارفين كثرة السؤال الخاوي، ما بقيتش كنجاوب بنادم واخا يكون معقول، ما بقيتش كنجاوبو. كيصوني ليا شي واحد ولا شي حاجة كنقول ليه لا، نمره غلط، شي واحد حط نمرتي في الواتساب ولا في انستغرام ولا شي حاجة بحال هكا. ايوا اللي بغى يشريه كيبدا من 7 وانت طالع، على حساب العماره، ال pot، لومبرياجات، الحالة ديال الموتور، l'état ديال الموتور، البنوات كي دايرين، يعني l'état، يعني الحالة ديال الموتور كيفاش دايرة هي اللي كتلعب في الثمن ديالو. l'aileron كاع ما بغاش تطيح في الثمن، وهما كاملين ما بغاوش يطيحوا في الثمن. l'aileron راكم عارفين الثمن ديالها شحال داير، راه كاينين شي بياسات اللي واصلين ل 11 لحد الان، هما اللي مطالبين فيهم 11 مليون ويستاهلوها، فهمتي؟ كاين pièce نقي الله DX وما واصلاش الثمن اللي واصله l'aileron، حيت الصراحة l'aileron احسن design تقريبا، فهمتي؟ راه l'aileron بحال هادي راه مفاوتينها في شي حاجة قليله، بعدا من اللور من هنا ما تعرف ما تفرقش l'aileron من هاد الجوهرة هادي، ما تفرقهمش نهائيا كاع. aileron وهادي ما تفرقهمش بصفة نهائيه، يعني هادي وال aileron ما تفرقهمش من الجهة اللي جبنا ديك الموتور هكا، ما غاديش تفرقهم، غادي تعرفهم غير من القدام. وهادشي اللي كاين الدراري. وانتوما دابا شنو بان لكم؟ واش نتوما غادي تشريوها ولا ما غتشريوهاش؟ كل واحد واش يعجبو صراحة، كاين اللي كيعجبو ال maxi scooter، كاين اللي ما كيعجبوش، كاين اللي كيبغي، كل واحد واش كيبغي. يعني انا زعما من عشاق maxi scooter، فهمتو؟ دوزت ال SH، دوزت TMAX، الصراحة الموتور كبار الاخرين. فهمتي؟ ما انا كل واحد، فهمتي، الاذواق لا تناقش، فهمتي؟ انا ما تيعجبونيش، فهمتي؟ كل واحد اش يعجبو. انا تيعجبني هذا الهيت هذا، كل واحد كاين كيعجبو غير السي 50، كيقول لك لا هي المزيانه وما يمكنش لك تناقش معاه، حيت بصح راه كتجي هي اللي مزيانه، ما يمكنش تناقش معاه زعما فيها، تقول ليه لا راه ما مزياناش ولا كذا، حيت كل واحد هو حر في الاختيارات ديالو. ايوا كان هذا هو الفيديو، حطيو راسكم وصافي. هادشي راه هضرت معكم، جمعت معكم وصافي.